اليوم فيديو حيكون guys راح العب map MM2 ب skin كلي سماوي، يعني ب skin هيك لونه كله سماوي. قبل لا نبدا فيديو لا تنسوا like وفعل الجرس، ويلا نبدا. okay بدا ال game وانا قاتل. منورين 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 منورين. بقتل اول واحد اللي حاقد عليه guys، اكرهه من قلبي، ما بعرف كيف اكرهه. خلينا اقتله واخلص، سوي حالي من murder. يلا تستاهل. okay guys، طبعا okay اغبياء كل اللي بال map. المهم اوه ال sheriff، اسمعوا guys، hacker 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 hacker، هذا ما بعرف هكر ورجع هكرني وخلص الوقت، ضل شخص وخلص الوقت. okay guys ما علينا. okay اخترنا ال game، استنى ال game. شوفوا ما احلاني، شوفوا شوفوا الجمال ده، الجمال ده، قاعد يسب هذا. المهم okay okay قاتل يا جماعة، قاتل guys، قاتل قاتل murder. okay فزت طبعا، شوفوا فزت. okay guys بدأ ال game وانا خس. استنوا guys ابي اسمع. okay المهم ما في هاكرز. طلع ال hack، ال hack طلع، يمكن طلع ال hack، اتوقع طلع ال hack. okay طبعا الهاي حاقدين علي، حاقدين، انا الكن حاقدين علي. يا الله وشوفوا شوفوا ياه. انا اذا بهرب احسن لي، عشان guys عشان قاتل ما يقتلني. هاي ليش عباد، ليش عباد؟ لا علق. guys بدأ ال game وانا خس، يعني شو هو انا معلق عندي شوي الموبايل عادي، الجوال لا. انت ال murder عم تلحقني مشان تقتلني. okay شكله ال game هذا ما راح اقدر اني اكسب مصاري. هذا القاتل وانا يا بنت كتير cute. المهم okay guys هون خلصنا هذه الفيديو، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، بحبكم كتير كتير. bye.